السلام عليكم مريضاتي الغزالات، اش اخباركم؟ هاني نتمنى تكونوا كلكم بالف خير صحه وهنا. مرحبا بكم معايا ومرحبا بيا معكم في الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله نتشارك واحد الوصفه خاصه بنزلات البرد، الكحه والحساسيه اللي كتكون عند الوليدات من 3 سنين. كتعطيها لهم من 3 سنين حتى الفوق، حتى الناس الكبار. زوينه بزاف والنتائج ديالها كتبان من الاستعمال الاول. كنحتاجوا ليها عرق السوس، معلقه كبيره من العرق السوس مطحون، معلقة كبيرة من النافع البستاني. غتقوليها لي تقول لي عطيني النافع البستاني، وهو الحجم ديالو ماشي قد النافع، كبر في الحجم ديالو، الحبات ديالو كبارين. وحتى حتى الريحة ماشي بحال، اش نقول لكم، بحال ريحة البسباس، هذاك الخضره ديال البسباس، هذيك الريحة اللي عندنا فيه. وعندنا معلقة كبيرة من ثمار السدر اولا النبق اللي كنقولوا ليهم، حتى هما مطحونين. بالنسبه لهذا العقص والنبق، مسحوهم مزيان وعطيهم للسيد اللي خديتو من عنده، هو اللي طحنهم لكم، لان ما تقدروش تطحنوهم نتومايا. النافع البستاني بطبيعه الحال غنجيبوه نقيوه مزيان ونسخنوه واحد شويه ونطحنوه، وكنخلطوهم بمعلقه ولا القياس ديالنا اللي غادي يخلط لينا ديال العسل. يكون عسل طبيعي، ما يكونش فيه مرورة او لا يكون شويه، حسب بالنسبه للوليدات الصغار. نبداو بسم الله. ناخذ في هذا الكويس، بسم الله. نصفح حتى سميتو ديالها، حتى الرويح اللي فيها زوينين. يعني ما غاديش ديروا مع الوليدات الصغار، عرفتوا ما كيبغوش لينا بحال هذا الشيء، اللي كيبغوش ياخذوا بحال هذا الشيء اللي كيكون فيه العشوب وهذا. بسم الله. وغنزيد عليهم العسل، القياس اللي غادي يخلطهم ليا. بغيتو ديروهم قاصحين وديروهم على شكل، على قياس قد الحبات الحمص. بغيتوش كتزيدوه، تبقاو تزيدوه العسل، تزيدوه حتى كيطلق، يولي هذا، يولي سائل. صافي نسدو عليه بشي قريعه وخليه كما قلت لكم. نعطيوه لهم قبل ما ينعس واحد الراس ديال المعلقه ولا نص معلقه صغيره، وقبل ما يخرجوا مع الصباح ثاني تعطيوهم هذوك نص معلقه. نخلطوه مزيان غير باش يتجانسوا دوك المكونات كاملين. انا ها الشكل اللي خليته هكذا قاصح صافي. هي الوصفه هي موجوده. وقت ما كان ندير غير معلقه كبيره من الحاجه، وقت ما تسالات كنعاود نصاوب واحده اخرى. هذه وصفه زوينه وفعاله، والنتائج ديالها قلت لكم راه من الاستعمال الاول غادي تبان لكم. وخصوصا بالنسبه للوليدات اللي عندهم حساسيه، راه الحمد لله النتائج ديالها عطات النتائج ديالها زوينه. الله يحفظ الوليدات كاملين والله يصلحهم لكم وتشوفون كي بغيتوا ان شاء الله. نتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتفيدكم ان شاء الله، وعطيوها للناس اللي وريوها للناس اللي محتاجين لها حتى هما، نشاركوها مع بعضياتنا. خليت لكم الهنا والراحه، وخليت لكم السعد والفرح، وخليت لكم كل حاجه زوينه. تهلاو في راسكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.